press the bell icon. Never miss an update. يا سيد البشر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر صاحب الجمال ويا سيد البشر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر بوجهك المنير لقد نور القمر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر بوجهك المنير لقد نور القمر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر بوجهك المنير لقد نور القمر يا صاحب الجمال ويا سيد البشر
সৈয়দ ভাষায়